وده اللي تلف لفلات الحسابات بتاعت الشهر ده كله. انا عندي هنا الميزانيه ناقصه 39 جنيه يا فندم. 39 جنيه؟ اه انا كمان عندي ناقص في المخزن 39 جنيه. ده مخزن ايه ده؟ مخزن شبرا. اسكندريه كمان ناقصه 39 جنيه يا ريس. اسكندريه كمان؟ يا جماعه البيج ماك كومبو بقى ب 39 جنيه بجد؟ اه بطاطس وكوكا وكده؟ طبعا بقى ب 39 جنيه يا ندى. الكومبو اللي بتحبه هتحبه اكتر ب 39 جنيه.